السلام عليكم ورحمة الله. خوتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اخوتي، تعطلت عليكم شويه، شحال هادي ما لحت لكم شي فيديو. المهم، دابا كما كتشوفوا هادي فقاصه ديال خويا. المهم، كنت جبت شي بيض جبتو معايا من الريف، جبتو معايا من الناظور. المهم، هو هذا، كاين هنايا الفيومي والبلدي وهنايا السمان كما كتشوفوا. و كما كتعرفوا انا كنخدم في الشرق، المهم في الناظور. دابا جيت لهنايا، جيت عند والدي، المهم في اوريكا هنايا نواحي مراكش. وهاد البيض هذا جبتو معايا من تما نيت. المهم، دابا درتو الفقاصه هادي ديال خويا، كما قلت لكم فايت فقص بها. المهم، التفقيصه فيها حتى هي مزيانه. المهم، نتمنى من الله التيسير، هادشي اللي كاين على حسب الحرارة والرطوبة هما هادو. المهم، بدات كتريقل دابا هي سديناها، وان شاء الله نتمنى من الله التيسير للجميع.